السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، يا أيها المستمعون الكرام، أريد أن أذكر أمامكم فضيلة الصوم كما تأتي في الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. يا أيها المستمعون الكرام، استمعوا إلى هذه الجملة. كيف يقول الله فإنه لي وأنا أجزي به؟ وأيضا يأتي في الحديث: والصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل: إني صائم إني صائم. والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. رواه البخاري. وأيضا تأتي في رواية البخاري: يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، الصيام لي وأنا أجزي به، والحسنة بعشر أمثالها. يا أيها المستمعون الكرام، فعلينا أن نراعي آداب الصوم ونذكر الله كثيرا ونتلو القرآن الكريم. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.